Donc من بعد ما شفنا Python كيفاش كيخدم وشفنا الاساسيات ديالو، donc كيفاش غادي نكملوا الخدمة وغادي نمشيو غادي نشوفوا واحد الحاجة اللي نقصتها، donc اللي هي les Python les commentaires. Donc les commentaires، donc كيف ما قلنا هنايا اي حاجة كنكتبوها فراه كت afficher هنايا، mais كاينين des lignes اللي هنايا اللي ما بغيناهمش ياخذهم en considération. بحال هنايا كتبت لكم غير باش تفهموا كيفاش نخدموا Python. Donc نفترضوا انايا مشيت affichيت هنايا، lancيت هاد ال code، donc غادي ن lancer هنايا. Donc كيف ما كتشوفوا كي afficha ليا هاد hello world هنا اللي كتبت هنايا، ها هي راه afficha ليا هنايا. هنايا السلام انا زاك باي، ها هي كتبتها هنايا. Donc نفترضوا ان هاد la ligne ديال الكود اللي بغيتو ما ياخذوش لي en considération، tout simplement كنزيد غير واحد dièse ونزيدها هنايا dièse. Donc كيف ما كتشوفوا ما غاديش ياخذ ليا هاد les lignes en considération. Donc نمسح هنايا، نعاود lancer. Donc كيف ما كتشوفوا دوك les lignes ما بقاوش كيت affichاو ليا. Donc اي commentaire بغيت نكتب هنايا، donc غادي نجي tout simplement غنبقى نكتبو لكم، ندير لكم dièse ونكتب لكم هذا غي commentaire. Donc باش هكا تفهموا انه هاد les lignes هادو اللي كنكتب هنا راه غير باش انني expliquer لكم، وحتى من بعد كتحتاجوهم. مثلا كنتو كتخدموا في واحد ال programme اللي هو avancé، كتحتاجوا انكم تكتبوا شي حاجة اللي كتعقلوا عليكم نتوما، تعقلوا على داك الكود شنو كيدير، donc كت utiliserيو les commentaires.